أعزائنا الطلبة والطالبات، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات علم العروض. في هذه الحلقة ندرس سويا بحرا جديدا، وهو بحر المتقارب. وبحر المتقارب بحر يتكون من تكرار تفعيلة فعول 8 مرات في البيت، يعني 4 في الصدر و4 في العجز. والضابط الصوتي أو المفتاح الصوتي لهذا البحر هو فعول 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 فعول. عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. ترى ما صور بحر المتقارب؟ وهل يأتي تاما؟ وهل يأتي مجزوءا؟ هذا ما سوف تعرفونه في أثناء التقطيع العروضي. ابقوا معنا ولا تذهبوا بعيدا. وقبل أن نبدأ في تقطيع بيت من بحر المتقارب، إذن عرفنا يا شباب لابد أن نستحضر الضابط الصوتي أو النغمة الصوتية، والتي كانت تقول: عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. أنا استحضرت الآن النغمة، أبدأ في قراءة البيت بناء على هذه النغمة. توقت كسرا وصارت نهارا، وهل تطلع الشمس إلا نهارا. بهذا الشكل: توقت كسرا وزارت نهارا، وهل تطلع الشمس إلا نهارا. طيب، أقوم بتقطيع البيت على هذا النمط. توقت، صح. تا وق توقت، صحيح. طب ليه ما خدتش الكاف؟ لا، فعول توقت. طيب مش هي دي فعول؟ تا وق انت هنا يا استاذ نسيت حاجة، نسيت تحط القاف التانية. مش احنا عندنا قاف توقت مشددة؟ صحيح. شوف، اول ما يحصل خلل، يحصل خلل في كل حاجة، ما ينفعش تكمل وهو في خلل في البداية. خلل في البداية يتبعه خلل في النهاية. إذن توقت، ونفك التضعيف بالظبط كده. تا وقت. لما فكنا التضعيف بالساكن والمتحرك والتاء الساكنة أصبحت فعول. علشان كده يا أولاد دايما نقول العروض له ميزان حساس. خطأت في حرف هيتبعه خطأ إلى النهاية. توقت كسرا. طيب ادي الكاف. كا سر رن. عملنا ايه؟ انا عندي كلمة سر فيها راء مشددة، وعندي كمان تنوين. ايوه صح، فكيت المشدد بساكن ومتحرك وحطيت التنوين نون ساكنة. كا سر رن. اصبحت عندي فعول. توقت كسرا فعول فعول. وزارت اهي، وزارت. جميل. وزارت. جهارا. هي كلها على بعضها. جي ها را. شوف، جيم متحركة، الهاء متحركة، الألف ساكنة، الراء متحركة، الألف ساكنة. فعول فعول. هذه تفعيلة العروض، وهذه عروض مالها يا شباب؟ صحيحة. وهذه عروض صحيحة. وهذا البيت يسمى بيت التام. طيب والضرب يا ترى هيبقى صحيح؟ تعال نشوف، نستحضر النغمة تاني. فعول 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 فعول. وهل تطلع الشمس إلا نهارا. تعال ما نشوف. وهل
هل تط. جميل. لو عش شم. طب ليه احنا وقفنا هنا اهو؟ وهل تطلع الشم إلا سو إلا، خد بالك إلا اللام فيها مشددة، لا نهار نا ها را توقت كسرا وزارت جهارا وهل تطلع الشمس إلا نهارا. طيب ومتحركة، الهاء متحركة، اللام ساكنة، التاء متحركة، الطاء ساكنة، هذه فعول. كل التفعيلات هنا يا شباب لو تلاحظوا سالمة سالمة، حتى هنا العروض صحيحة. وهل تطلع الشم لو عش شم. لاحظ طيب ان الشين هنا شين مشددة، والالف واللام في كلمة الشمس خلاص مش موجودين، واصبحت الكلمة او هنا التفعيلة فعول، هنا سالمة وهنا سالمة. توقت كسرا وزارت جهارا وهل تطلع الشمس إلا نهارا. سو لا فعول. نهار نا ها را فعول. طيب دي تفعيلة ايه يا شباب؟ دي تفعيلة الضرب. اذا هذا ضرب ماله؟ في اي مشكلة؟ في اي ازحاف؟ في اي تغيير؟ لا، اقول عليه ضرب صحيح. اذا الصورة الاولى نستنتجها من بحر المتقارب عروض صحيحة وضرب صحيح، وهذا هو المتقارب التام. يا ترى في صور اخرى يا استاذ؟ اقول لك طبعا. ايه هي؟ تعال نستنتجها مع بعض. نقرأ سويا هذا البيت، وهذا البيت الشاعر يصف فيه النوم. البيت للعقاد: أيا ملكا عرشه في العيون يظلل دنيا الكرى بالجناح. لك النوم سلطان. فالشاعر يقول: أيا مالكا عرشه في العيون يظلل دنيا الكرى بالجناح. هنعمل ايه واحنا بنستحضر التقطيع؟ لابد اولا ان نستحضر النغمة الصوتية او الضابط الصوتي او المفتاح الصوتي، سميه ما تشاء. فعول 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 عن المتقارب قال الخليل أيا مالكا. أيا مالكا عرشه في العيون. طيب نكتب يا ما أيا ما لي كن أيا ما لكن عر. طيب أستاذ أنا حاسس هنا في مشكلة. أقول لك طب خلاص تعالى نشتغل ونشوف. يا ما لي كن عر. لا مفيش مشكلة. لا يا أستاذ في مشكلة. يا أستاذ أنت بتغشنا. فين هنا الساكن؟ أقول لك هنا حذف الساكن الخامس زحاف. أهو رقم 5، 1 2 3 4 5 كان المفروض يبقى موجود. الزحاف ده اسمه قبض، وهذا الزحاف كما عرفنا كمثله من الزحافات يطرأ ويزول. إذا لما أقول لك عرف القبض هتقول لي حذف الخامس الساكن. أيا ما، وده اللي حسسك هنا اللي فيه غلط وأنت بتقطع البيت. أيا ما لكن عر شهوفل. شوف شو هو فل. طب والواو دي جت منين؟ الإشباع. عر شو هو فل. طب فل دي فين يا أستاذ؟ فين الياء؟ فين اللام؟ خلاص حسب ما نطقت على طول على اللام على طول. أيا ما لكن عر شهوف العيون. عو يو ني. عملت إشباع. طيب نكمل. أيا ما لكن عر شهوف الشين متحركة، الهاء متحركة، الواو ساكنة، الفاء متحركة، اللام ساكنة. على فكرة هنا فعول سالمة،
وهنا فعول سالمة، هي هنا اللي جت مقبوضة، والقبض زحاف اسمه حذف الخامس الساكن. لما أقول لحضرتك عرف القبض مع التمثيل، هتقول لي القبض هو حذف الخامس الساكن، ومثاله فعول، حذف الخامس تصير فعول. عيوني، عو، يو، الواو والنون متحركة والياء ساكنة، وهذا هي العروض، وهذه هي العروض، وهذه العروض عروض صحيحة. أيا مالكا عرشه في العيون يظلل، خد بالك يظلي لأن فيها حرف مشدد. طب ما نيجي نكتبها، يو، ظل، ده أنا عندي لام كمان يا أستاذ، أهي يظل لي. بس أنا عندي كمان ده هنا في 3 لامات، اللام المشددة تفك بلامين، وكمان لام اللي هي لام الفعل. أقول لك أهي يظل لي، لو، دن، يل، ورا أو كرابل، ك، را، بل، جناح. اهي جناح دي فيها مشكلة يا أستاذ. أقول لك شاطر، إيه هي المشكلة؟ مش عارف. طب ما تيجي نشوف. جناح بهذا الشكل، يظل لدنيا القرابل جناح، يظل لدنيا القرابل جناح. عملت ايه؟ اهي يو والظاء المتحركة، واللام الأولى الساكنة، واللام التانية المتحركة. أستاذ ده مفيش هنا الخامس المتحرك. هنسميه ايه؟ لا هنسميه قبض. طب عرف لي القبض كده يا شاطر. هتقول لي القبض هو حذف الخامس المتحرك، وهذا زحف يطرأ ويزول. تمام. يظل لو، دنيا، ده المتحركة والنون ساكنة، يل الياء متحركة واللام ساكنة، صحيح. فعول دي حصل ايه فيها؟ سالمة، ما حصلش حاجة. طيب كرابل، الكاف متحركة والراء متحركة، وادي الألف، وادي الباء متحركة، وادي اللام الساكنة، صحيح. فعول حصل فيها حاجة؟ لا، سالمة. جناح، جيم متحركة، النون متحركة، وادي الألف، وادي الحاء ساكنة. علشان كده نغم البيت ده معايا كده وغنيه معايا. فعول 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 يظلل دنيا القراب الجناح. حسيت هنا في مشكلة. طب يا ترى ايه المشكلة ديت يا شباب؟ هي علة تسمى القصر، والقصر حذف ساكن السبب الخفيف وتسكين ما قبله. لا يا أستاذ، عايزين نشوفها كده موضحة. أقول لك شوف معايا، شوف معايا. أدي فعول، فعول. شوف أنا بعرف أكتب الكتابة الإيقاعية إزاي؟ لازم تتعلم تكتب الكتابة الإيقاعية. حصل إيه؟ حذف ساكن السبب الخفيف، حاضر. فعول، ثم سكن ما قبله اللي هو ده، سكنه، حاضر. هتبقى فعول بالسكون. إذن هذا يسمى قصر، وهذا ضرب مكسور، تسمى يا شباب فعول بسكون اللام. طيب نرجع لموضوعنا. عروض صحيحة، والضرب هنا ماله؟ الضرب هنا مكسور، ضرب مكسور، ضرب مكسور حدث فيه كسر، وهذا هو الشكل الثاني من أشكال بحر المتقارب التام. نستنتجه عروض صحيحة، وضرب مكسور، والقصر علة، وعرفنا أن القصر حذف ساكن السبب الخفيف وتسكين ما قبل. يا ترى ليه شكل كمان؟ هناك شكلان، لكي تعرفهم استمر معي في اللوحة القادمة. في هذه اللوحة أعرض عليكم بيتا فيه صورة ثالثة من صور بحر المتقارب. استحضر النغمة. فعول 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 فعول. اقرأ البيت. عصافير عند تهجي الدروس، مهار عرابيد في الملعب،
هذا بيت للشاعر أحمد شوقي يصف فيه طلاب المدارس الابتدائية وهم يتهجون الدروس بصعوبة، لكن في الملعب مهار عرابيد. طيب، هذا هو المعنى، شرحت لك المعنى. والعروض عصافي فعول، صح، عصافي، اكتبها، ها، عصافي. طب ليه ما كملتش الراء يا أستاذ؟ خلاص بقى احنا بقينا شطار. صافي، عند، رو، عند، جميل، رو، عند. أستاذ دي فعول، صح، حصل فيها إيه؟ حصل فيها قبض. إنما دي فعول، حصل فيها حاجة؟ لا، ما حصلش، سالمة. عصافير عند تهجد. أريدكم أن تنتبهوا جيدا. تهجي، خد بالك، الجيم هنا مشددة، تهجي. وكلمة الدروس الدال مشددة. يعني هتختفي الياء والألف واللام، صحيح زي ما نطقتها. عصافي عند تهجد، اكتبها، جد. طيب ايه اللي حصل؟ اشرح لنا هنا. اقول لك، الجيم مشددة، فكينا التشديد بساكن ومتحرك ورحت على الدال الأولى مباشرة، الدال هنا مشددة، خدت الدال الساكن. دروسي، بقيت الدال بقى دو، أو تهجد دو. رو، وادي السين، وادي الإشباع. عصافير عند تهجد دروسي فعول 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 فعول. طب تهجي، تاء متحركة، الهاء متحركة والجيم ساكنة، والجيم متحركة والدال ساكنة. دي فعول سالمة يا أستاذ. أقول لك أحسنت. دروسي، دال متحركة، الراء متحركة، الواو ساكن حرف مد، والسين متحركة وهذه سكون الإشباع. فعول. إذن عصافير عند تهجد دروسي فعول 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 فعول. دخل القبض زي ما انتم شايفين في الحشو، ولم يدخل في سائر الحشو. طيب هنا العروض مالها يا شباب؟ لا يا أستاذ، دي العروض هنا صحيحة. ماذا تلاحظون؟ نلاحظ أن العروض صحيح. مهار عرابيد في الملعب، مهار عرابيد في الملعب. أستاذ حصل هنا مشكلة. أقول لك فعلا حصل مشكلة. طب ما تيجي نشوفها هي إيه وشكلها إيه. طيب مهار، صحيح، هارون، جميل. عرابي، عرابي، جميل. دو في المل، دو في المل، بي. ده هنا في حصل مشكلة كبيرة يا أستاذ. هقول لك طيب تعال اما نشوف. مهار، ميم متحركة، الهاء متحركة، أدي الألف، والراء متحركة، وأدي النون ساكنة، فعول سالمة، صح. عرابي زيها، عين متحركة، الراء متحركة، الألف ساكنة، الباء متحركة، الياء ساكنة، فعول سالمة. مهار عرابي دو في المل، دو في المل، دو في المل، فعول. عبي، والباء والياء أصبحت فعو. إيه اللي حصل هنا في الضرب ده؟ حصل حذف يا شباب. إيه الحذف؟ الحذف هو ذهاب السبب الخفيف من آخر التفعيلة. إزاي؟ أقول لك أهو. هذه فعول، فعول. شوف أنا بكتب التفعيلة إزاي وشاطر إزاي وقلمي شاطر إزاي. هذا السبب الخفيف من آخر التفعيلة، ذهاب. السبب الخفيف من آخر التفعيلة يسمى حذف.
طب ويا ترى ده زحف ولا علة؟ لا، ديت علة نقص تقضي بحذف السبب الخفيف من آخر التفعيلة فتصبح فعو. طيب الشاعر هنا اللي هو أحمد شوقي كتب هذه القصيدة والتزم الضرب محذوف. هيلتزم الضرب محذوف في كل القصيدة؟ أيوة، وده يفهمكم يا شباب إن العلة تلزم البيت كاملا. إذن هذا الضرب ضرب محذوف. ضرب إيه يا شباب؟ محذوف. إذن هذه صورة ثالثة من صور بحر المتقارب التام وفيه العروض صحيحة والضرب محذوف. طيب عايزين نسترجع الصور الثلاث. الصورة الأولى عروض صحيحة وضرب صحيح. الصورة الثانية عروض صحيحة وضرب مقصور. وهذه الصورة الثالثة عروض صحيحة وضرب محذوف. وهناك صورة رابعة نشرحها في لوحة قادمة. هذا البيت يقدم لنا الصورة الأخيرة من صور بحر المتقارب التام. نريد أن نقرأ البيت أولا. يقول الشاعر: خليلي يعوجا على رسم دار خلت من سليمة ومن ميه. وتفسير ذلك الشاعر ينادي خليليه أي صديقيه. وأنتم تعلمون الشعراء كانوا يبدأون بمخاطبة صديقين. عوجا انحرفا يعني ميلا على رسم دار على ما تبقى من دار. خلت أصبحت خاوية. من سليمة ومن ميه اسمين لفتاتين عربيتين. وهذا هو المعنى، فسرت لكم المعنى. نريد أن نشتغل عروضيا. خليلي يعوج على رسم دار خلت من سليمة ومن ميه. أستاذ والله من ميه هذه فيها شغل. أقول لك ويا ترى الشغل ده هيطلع إيه وصورته إيه؟ خلينا نشتغل مع بعض. خليلي نشتغل لي خد بالك كلمة خليلي الياء هنا مشددة. أنا أخذت الساكنة هنا أولا، خلاص إحنا بقينا شطار. خليلي لي واللام والياء وهذه فعول. خليلي يعوج هذه الياء الثانية. احنا قلنا فكنا الياء الأولى ساكنة والثانية متحركة. خليلي يعوجا. تمام جميل. يعوجا على رسم. خليلي يعوجا على رسم داري. لا رس جميل. دار. فين الميم يا أستاذ؟ مدار صح كده. مي دار بهذا الشكل. طيب خليلي يعوج على رسم مي متحركة. الدال متحركة والألف ساكنة والراء متحركة والنون ساكنة. خليلي يعوج على رسم داري. فعول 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 فعول. خليلي يعوج. شوف خليلي يعوج على رسم دار. والعروض هنا عروض صحيحة. إذن في كل الوافر في كل بالأحرى المتقارب التام العروض صحيح. وماذا عن الضرب؟ نذهب. خلت من لت من. أضع التشكيل. لت من. خاء متحركة، اللام متحركة، التاء ساكنة، والميم متحركة والنون ساكنة. فعول. خلت من سليمة هاي سو لي ما هي كلها تفعيلة. فعول سليمة فعول. شوف سو واللام متحركة والياء ساكنة والميم متحركة وهذا الساكن فعول. طبعا يا شباب لاحظوا هنا ان التفعيلات كلها جاءت سالمة، مفيش اي قبض فيها.
خلت من سليمة ومن مية. شوف بقى اللي هيحصل. ها و من مي يه. يا خبر ابيض، ايه اللي حصل يا استاذ؟ اقول لك مش كلمة مية مشددة، فكيت التضعيف بساكن ومتحرك. ومن مي يه. يا سبحان الله، الضرب بقى شكله عجيب قوي. يا ترى ايه اللي اصابه وايه اللي حصل فيه؟ اقول لك هنا الضرب حصل فيه علة مركبة من علتين. يا ستير يا رب، علة مكونة من علتين، يعني الضرب اجتمعت عليه علتان. نريد أن نراهما يا أستاذ، إليكما. هذه فعول، مسكين فعول، فعول حدث فيها حذف أولا. يعني حذف ذهاب السبب الخفيف من آخر التفعيلة. حاضر، يبقى أدي العلة الأولى اللي هي علة الحذف، فأصبحت فاعول. ثم أصابها المسكينة القطع، ونحن درسنا القطع في أبيات سابقة وعرفنا القطع حذف ساكن الوتد المجموع وتسكين ما قبل. يعني هنا يحذف ويسكن ما قبل. طب احذفها الأول أهو، تمام، سكن ما قبله أهو. أصبحت إيه في النهاية؟ فع. وهذا ما يسمى حذف وقطع. مجموع الحذف والقطع وهما علتان أنتج لي علة تسمى البتر. حدث في الضرب بتر، ويسمى ضرب أبتر، ويسمى ضربا أبترا. إذن هنا ما حال الضرب المسكين؟ فع، يسمى ضربا أبترا، ضرب أبتر، هكذا. إذن هذه هي الصورة الرابعة من صور بحر المتقارب التام. العروض فيه صحيحة دائما، والضرب إما أن يكون صحيحا أو مكسورا أو محذوفا أو أبترا. ما ينفعش أقول أبترا يا شباب، أبترا لا ينون، صفة على وزن أفعل. هذا في النحو. دعنا من النحو يا أستاذ، تعالى إلى هنا في العروض. حاضر، عروض صحيحة معها ضرب صحيح، عروض صحيحة معها ضرب مكسور، عروض صحيحة معها ضرب محذوف، عروض صحيحة معها ضرب أبتر، وهذا هو المتقارب التام. أعزائنا الطلبة والطالبات، رأينا في خلال هذا التقطيع أن بحر المتقارب التام له 4 صور، في كل صورة تأتي فيها العروض صحيحة. فهناك العروض صحيحة والضرب صحيح، هذه صورة، وعروض صحيحة والضرب محذوف، وعروض صحيحة والضرب مكسور، وعروض صحيحة والضرب أبتر. في هذه الصور والأشكال ال4 هذا أيضا يسمى المتقارب التام. إذن عرفنا في هذا الدرس صورا 4 لبحر المتقارب التام. ترى هل لبحر المتقارب التام صورا أخرى؟ هذا ما سوف نعرفه في حلقة قادمة بإذن الله. أيها الطلبة وأيتها الطالبات، أيها العروضيون وأيتها العروضيات، دمتم مبدعين ودمتن مبدعات. إلى أن ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله.